هنا اختي من بعد ما دخلت من الحمام تشهيت واحد الحريشه، درنا السميده، خميره، الملحة، سنيده، درنا اختي كاس الارب ديال الزيت، الماء. شوفوا الخميره ديال الدار ديروا شوية حيت كتخلي الحرشه كتجي زوينة وفتيه، وخماره خلاص الحلوة ضرورية. المهم درت هنايا 2 كيسان ديال الماء. من بعد اختي دهنت هاد المقله هادي بالزيت والسميده. هاد ال moule ديال الكيكه اللي كيتحل من الجناب كيخلي الكيكه كتجي مقاده من الجناب، ما كتحتاجيش مع صعوبة تبقاي تصايبيها بيديك وداكشي، صراحة ساهله. المهم هنا من بعد درت الحرشه طيب، جمعت الكوزينة، غندوز نغسل المواعن اختي من البارح. هنا مسحت الدنيا، ريحه جافيل وريحه النقا، يا سلام الحريشه هي هادي، هادي الشيبة المتشبشبه. من بعد ما غسلت المواعن والكوزينه ورجعت كتشعل اختي، وهنا كندير اتاي والسكر، الشيبة ضروري في المطايب. وهذه هي الحريشه ديالي، جات زوينة محمرة غزاله وشيشه، بالصحة والراحة فطوركم.